Hi guys، كيفكم؟ معاكم في قناة سمسومة Game. Yes، طبعا اليوم راح نلعب لعبة Sakura School. سامحكم طبعا. قبل لا نبدأ الفيديو، اتمنى انه تشتركون بالقناة وتفعلون زر تفعيل الجرس. وقبل ما نبدأ الفيديو، قبل ما نبدأ، حطولي like، حطولي like. ليش ما حد يحط like؟ حطولي like، يلا يلا. شوف، اليوم فيديو مالتنا راح اسوي حلقات في لعبة ساكورا. راح اسوي حلقات. شنو الحلقة؟ يعني ايش راح اسوي؟ سلسلة العائلة، سلسلة العائلة. راح اسوي هواي اجزاء، 10، 11، 12، 13، 20، 30، ما بعرف ايش قد يعني هي الحلقة. فهسه راح نسوي العائلة، العائلة. أنا هم أتحدث وياكم من عندكم متابعين. طبعا اليوم راح نروح يعني بعدين ماما، يعني حلقات كتير حلوة. فهسه ومعكم اليوم من الحلقة الأولى، الجزء الأول، الحلقة الأولى قصدي، وأنا يمكن راح أسوي هواي أجزاء والحلقات هواي. فهسه خلينا نبدأ بالفيديو، لأن كل شي راح يخلص الفيديو، بس بدي احط like، اشتراك. يلا، واحد، اثنين. هسه انا قعدت من النوم. Hi متابعيني، طبعا اليوم كتير تعبانة، بس اليوم راح اسوي لكم روتيني. طبعا هسه بس ما بعرف اهلي ايش قاعد يسوون. أنا حلوة نفسي ولا شيء، عادي، نروح نشوف عنه. لا، نخرج راح، بس لا راح قعد وما صحنا. علم هذا علمنا مهدي هو. ها، وش بيك؟ وش بيك صاحي؟ يمك، أعوذ برب الفلق، من هذا؟ انت جابك لنا؟ انت شو عليك؟ قاعد تمشي شوية، نسوي رياضة. تعال، يلا تعال ماما، يمكن راح. تعال خلينا نتريق، يلا ماما، يلا. نزلتني ونزلت الشنطة عندي. صباح الخير بابا، صباح الخير ماما. حبيبتي، يلا قعدي، وهسه راح اسوي لك الاكل، هسه راح يستوي. يلا ماما، وين اخوش؟ صحتي له؟ اي ماما، قال هسه راح اجي، كنت اسوي رياضة، ما بعرف شني. يلا يلا. اوف، حتى الرياضة ما خلتني اكمل. خلنا نروح. صباح الخير بابا، صباح النور. صباح الخير ماما، صباح النور. تعالي يلا، قعدي قعدي. لكن ايه راح اسوي؟ يلا قعدنا مختلف. وين الاكل؟ حتى الرياضة ما خلتني. ايش بيك؟ ايش بيك؟ قال خلتك انا يسوي رياضة، هو كلش محبوب الرياضة. سكتي يا كاف، سكتي. يلا ماما، وين الاكل؟ ايه، هسه راح اجيبه لكم. كيف الاكل ماما كتير طيب، حتى ماما الاكل، قصدي العفو، هذا هاي الغطي. تضحكي بابا؟ شوفها تضحك علي. يا بنتي، احترمي أخيك الكبير، إنه أكبر من عندك، إنه عمره 18. بابا، أنا هم عمري كبيرة، أنا هم عمري 17، قصدي 16. إيه، بس هو أكبر منك، احترميه. ماما، كتير طيب الكبتشينو. عفوا يا ابني، أكل بس ما عندي، خلصت، حروح عندي. هذا أخوي كتير مزعج. هلا ويا قطة، تعال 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 تعال. نازل غسلت. حل القطة مالتي، تعال تعال. Computer. Good afternoon, computer. نرجع نلعب ماينكرافت، بس هسه شسوي؟ هسه ليه مسويت لنا شي؟ انت سوينا اشياء مفاجأة، انا وبابا اخذكم على المطعم. هي شو هذا؟ ما اريد، هذا اخوي خوفني. يلا امشي روحي، بس يلا نسد هاي. انا سديت، هو قال لي يلا خش، خلنا. Yes، احلى احلى شرطة. فتحنا يا فتحت. اوه، بابا ماما راح ياخذ المطعم، مطعم. قولي والله والله. Yes. ايش بيك انت؟ يلا يلا، طلع من غرفتي وخر، اريد البس ملابسي. كلش. يلا، انا ما اريد اقولك، بس ماما وبابا قالوا. يلا سدي وياك الباب، اسد عليك. لا لا لا، صديني، نسيت، إذا أسد عليك وشوف، إذا ما أسد عليك. لا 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 لا، صديني، راح أسد، مش لا صديني. يلا، okay، لا لا تحيتو. Okay، من هاي اختي فوق كش ما قلت. انا هنا ملابسي، شو البس؟ عندي هواي ملابس، شو البس؟ يا مو هذا، لا هذا، شو البس؟ ما بعرف. هسه انا لبست، نشوف ماما بابا لبسوا. هسه انا بدلت عم كشخة، انا هو. يلا خلنا انزل اشوف. لا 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 لا، ماما، شو سمعتك تصيحين؟ شوف اني اجيتك. يلا نشوف بنتي، خلاص صيح وياك اخوك لان تأخرنا. إيه، يلا يلا بابا، إيه، يلا ماما، بس شوية ما ضبطت روحي ماما. يلا هسه حصيح اخوي. يلا خلاص، يلا أبدل روحي. يا اخوي روز هو جيت انزل، يا مطلع هي بعين طفل، هي بيومك تقول امي ماما، تقول ماما انه تعالوا، هو ماما يقول تعالوا لان تأخرنا. يلا احنا نروح المطعم. يلا يلا، نازل انا هسه شوية، واقول الماما والبابا هسه شوية وراح اجي. ضبط روحي، بعد ما ضبط من هاي عاتلها الست ضبط روحي وروح. خلنا نسجل مالتي. ها ماما، ماما، ها يلا تعالوا، ها يلا يلا تعالوا. وين اختك؟ صيحي لها. ماشي، تخبط عشان. يلا يلا، راح اقعد انا واحد تاني. No، يلا اختي، خلنا نقعد. الساعة كملت. يلا، صاركم ساعة ما كملت، صرنا ساعة منتظرينك. يلا بنتي، يلا يلا. ايه، هي وصار الساعة منتظرين، صار الساعة. اي، لا تقولها ماما. شوفي، ما يحتمل، كافي كافي لكم كافي. يلا يلا قوموا، انا هروح. يلا يلا قوموا بابا، يلا وصلنا. شو راح اطلب؟ حطلب هذا. صار عندي هواي فلوس كتير، ما بعرف شي. شو بطلب؟ شو بطلب؟ ممكن يا غالي هذا. خلينا ناكل كتير طيب، كتير طيب. Bye متابعيني، نلقيكم في فيديو جديد وحلقة جديدة. Bye.